بودريقه، ياك والو باس؟ فينك en ce moment سي محمد بودريقه؟ ياك؟ وحشناك président. قول لي. فين شاد؟ واش عندك جنسية بريطانية انت ولا عندك شي visa spécial؟ شكرا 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 ليلو. الحمد لله، انا كنت يعني تعرضت لواحد يعني واحد الازمة على مستوى القلب، وجريت واحد جوج العمليات جراحية في le mois ديال الاواخر décembre janvier. يعني كان عندي مشكل ديال الضغط لسنوات، تقريبا 15 سنة وانا كنعاني من مشكل ديال الضغط اللي هو اثر لي على مستوى شرايين القلب والقلب. والحمد لله انا يعني اتمال يعني الشفاء الحمد لله. في اقرب الاقل الوقت ان شاء الله غادي نكون في المغرب، لان قربت نسالي الفترة ديال النقاهه، وان شاء الله غادي نرجع نمارس المهام ديالي، لا الرياضية ولا حتى السياسية ان شاء الله. مورا العملية كنتي قلتي واحد شهرين ان شاء الله غادي تدخل مورا رمضان المغرب. دابا عندك شي date فوقاش غادي ترجع باش تحتفل حتى مع في القريب الفرقة ديالك؟ في القريب العاجل ان شاء الله، لان هادشي ماشي بيدي انا، لان ما نكذبش عليك، لان حتى الضغوطات اللي كنا تعرضت لها في هاد الشهور، لان انت كتعرف دابا بعيدا عن الكره، يعني وهادشي اللي يقال ويشاع و et cetera في مواقع التواصل. واش هادشي كاين ولا لا؟ كيهضروا على مذكرات بحث، كيهضروا على نفسيا على اسمح لي، هو كيأثر نفسيا وكيأثر حتى صحيا، باش نكون معك واقعي، انه كيأثر حتى على المستوى الصحي. ولكن الحمد لله، يعني الاقرب في الوقت القريب غادي يبان الصحيح من الاشياء الخاطئه.